السلام عليكم. اليوم سنقوم بإعادة درس بالنسبة لدروس التكوين المهني. لدينا درس مضاد الفيروس. ما هو مضاد الفيروس؟ سأقرأ ثم أشرح. بالنسبة للأنتيفيروس définition. ما هو l'antivirus? L'antivirus est un programme capable de détecter la présence de virus sur un ordinateur et dans la mesure de possible de désinfecter ce dernier. On parle ainsi d'éradication de virus pour désigner la procédure de nettoyage de l'ordinateur. يعني بالنسبة للأنتيفيروس عبارة عن برنامج به أكواد، وهذا البرنامج الهدف الذي سيعمل عليه هو كشف أن هناك فيروس ويقوم بحذفه في حالة يعني يستطيع حذفه. إذا لم يستطيع حذفه فإنه سيضعه en quarantaine، يعني يجمد نشاطه. بالنسبة لميثود ديراديكاسيون، لدينا ما هي الميثود التي يعمل بها الأنتيفيروس؟ لدينا لا سوبريسيون دي كود كورسبوندون أو فيروس. هنا فيروس الإي، معليش صحيح هنا الإي. بالنسبة هنا لدينا لا سوبريسيون دي كود، هنا سوبريسيون دي كود كورسبوندون أو فيروس دون لو فيشي انفكتي. la suppression du code. كذلك ماذا لدينا dans le fichier infecté؟ la suppression du fichier infecté. يعني هناك مرات بعض مضادات الفيروس التي تحذف الأمر أو الكود أو التعليمات التي تقوم بتخريب الحاسوب، تخريب البرامج التي تكون ضمن برنامج الفيروس، يعني بالنسبة ملف الفيروس، أو حذف الملف بشكل كامل، يعني حذف الملف ككل. لا ميزون كارونتين، في حالة أنه مضاد الفيروس لا يستطيع أن يحذف الفيروس، ماذا يعمل؟ لا ميزون كارونتين دي فيشي انفكتي، يعني تجميد نشاط الفيروس. consistant à le déplacer dans un emplacement où il ne pourra pas être exécuté، يعني يجمد نشاطه، يعني يضعه في مكان أين لا يستطيع أن يعمل تنفيذ للأوامر المكلف بها. Les virus se reproduisent en infectant des applications, en copiant du code exécutable au sein d'un programme existant. يعني بالنسبة للفيروس كيف يعمل نشاطه؟ أنه يعمل على نسخ نفسه في البرامج التنفيذية. Les virus sont programmés pour ne pas infecter plusieurs fois un même fichier. بالنسبة للفيروسات لا تقوم بدمج نفسها، يعني بدمج نفسها في بالنسبة للبرامج التي تكون على الحاسوب أكثر من مرة. يعني لو كان ملف فيه فيروس يكون مرة واحدة، يعني لم يكن نفس الفيروس مرتين. بالنسبة للكود